it go, let it go. Anywhere that anyone. الله، صوتك كتير حلو. شكرا الشمباء. لا يا بابا عيب. عفوا مش قصده، بس انت بتعرفي بتحضر افلام كرتون كتير، يعني انت ما شاء الله يعني زي العسل يعني. شو؟ انا قصدي يعني من الناحيه النظريه البحته، يعني لا يمكن تكون شمطاء، يعني هذا بشكل عام يعني. بس الرجاء من السادة الركاب ربط الأحزمة. سوف تسقط الطائرة في قاع الهامور يا شفيق. انت لازم تسكتها للبنت قبل ما يرمونا بقاع الهامور. بس يا بابا اهدي خلص، بس يا بابا اهدي، الله يعديها على خير ونوصل. ياسمين وغيرها من الفتيات الصغيرات يعتمدن في رحلتهن عبر سنوات الطفولة على الرسوم المتحركة، يتعلمن منها الكثير وتشكل أفكارهن عن أنفسهن وعن العالم. حين تكبر ياسمين لن تضع أسرتها في مثل هذه المواقف المحرجة، لكنها لن تنسى ما شاهدته في أفلام الكرتون وهي تبني تصورها عن عالم لا يوجد فيه أمير وسيم يحل لها كل مشاكلها، ولن تعيش في عالم سندريلا أو سنو وايت. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الصورة النمطية التي قدمتها السينما عالم ديزني عن المرأة. في عام 1937 قدمت شركة ديزني فيلمها الطويل الأول سنو وايت أند ذا سيفن دورفز. حقق الفيلم أعلى الإيرادات أثناء عرضه، وحصل والت ديزني على جائزة أوسكار خاصة للفيلم. بعدها بعقود حقق فروزن $1,200,000,000 أمريكي، ليصبح أكثر أفلام الرسوم المتحركة جمعاً للإيرادات عبر التاريخ، وبالإضافة لحوالي 5 مليارات من عائدة بيع هدايا وملابس وألعاب للأميرتين أنا وألسا. وحصل كذلك على جائزتي أوسكار لأفضل فيلم رسوم متحركة وأفضل أغنية. هذا التاريخ الطويل من التأثير صاحبته انتقادات للصورة النمطية للنساء والفتيات في أفلام ديزني، حيث الجسد المثالي والشعر الكثيف والوجه المتناسق للبطلات، فيما نجد الوجه القبيح والشعر الخشن والجسد غير المتناسق للشخصيات الشريرة. ليتم تقديم الخير والشر من خلال الشكل الخارجي، فنعرف الأخيار والأشرار من خلال أحجامهم وملامحهم منذ أول لحظة. بيلبقنا البزنس صح؟ I'm telling you, Grim, she was real. I'm gonna find that girl. And I'm gonna marry her. Come on, honey. Don't be shy. لسنوات طويلة ظل جمال بطلات ديزني المحرك الأساسي لقصصهن، هو سبب حصولهن على الأمير الوسيم في النهايات السعيدة، وهو أيضاً سبب إساءة معاملتهن من قبل زوجات الأب، وهو سبب إنقاذهن. في فيلم The Little Mermaid الذي أنتج عام 1989، عندما تصبح أريل عاجزة عن الكلام وعليها أن تحصل على محبة الأمير خلال 3 أيام، تسأل كيف يمكنها أن تفعل ذلك، لتحل لها أورسولا المعضلة قائلة: You'll have your looks, your pretty face, and don't underestimate the importance of body language. The men up there don't like a lot of blab. تقول أورسولا هنا بصراحة تامة ما لم يتكرر بنفس الوضوح في أفلام كثيرة وجهت نفس الرسالة: كوني جميلة ومغرية تحصلي على كل شيء. One song, I have but one song, one song only. قبل سنين من مقولة أورسولا، رسم سنو وايت الوصفة المثالية لإنجاح فيلم رسوم متحركة: أميرة طيبة ساذجة
زوجة أب غيورة ساحرة شريرة، أمير وسيم ولعنة تصيب الأميرة لا ينقذها منها إلا الأمير. في هذا المشهد المحفور في ذاكرة أجيال من الأطفال عبر العالم، تعود الأميرة للحياة بقبلة من الأمير الوسيم. تكررت فكرة المشهد في أفلام كثيرة، منها سليبينج بيوتي الذي أنتج عام 1959، لتقدم هذه الأفلام صورة نمطية يمكن اختصارها في جملة آنسة في محنة سينقذها بالطبع البطل الوسيم. لكنها ستظل بريئة لدرجة السذاجة، مستأنسة وتقدس الحياة العائلية، وحيدة وليس لديها صداقة مع فتيات أخريات، وعلاقتها بالأب قوية في غياب حضور شخصية الأم في غالبية الأفلام، وبالطبع بيضاء مثل نجمات هوليوود في أفلام الكبار. I am Prince Ali Ababwa. Just let her meet me. I will win your daughter. How dare you? All of you, standing around deciding my future? بعد سنوات من تكرار الصورة النمطية، حدث التغيير أخيراً في عام 1992 مع فيلم ألادين، حين تقف الأميرة ياسمين أمام أبيها والوزير جعفر والأمير علي، وتنهرهم لأنهم كانوا يتجادلون حول مستقبلها، وتقول إنها ليست جائزة ليفوز بها أحد. رغم أن الفيلم كان ذاخراً بالصور النمطية عن العرب، لكنه قدم شخصية مختلفة لياسمين عن شخصيات أميرات ديزني السابقات. Oh dear. Just say the word and you're a prince again. شكل مختلف، أميرة عربية ببشرة وعيون بنية وشعر أسود، أول أميرة لن تتزوج أميراً في نهاية الفيلم، بل لصاً سابقاً، لصاً تائباً بالطبع، لتفتح الباب بعد ذلك لأميرات من أصول عرقية مختلفة، من السكان الأصليين لأمريكا في فيلم بوكاهانتس عام 1995، ومن الصين في فيلم مولان الذي أنتج عام 1998، وبنهاية تختلف عن الزواج من الأمير الوسيم. But Genie, what about your freedom? Hey, it's only an eternity of servitude. This is love. On the roof! Look! مع فيلم مولان خطت ديزني خطوة أبعد في الرد على انتقادات تنميطها لصورة المرأة، معتمدة على أسطورة صينية تحكي عن فتاة تأخذ مكان أبيها المحارب العجوز، وتثبت جدارتها في مكانها كمحاربة في مجتمع قديم مثل الصين، ولكن بعد أن تتخفى في صورة رجل اسمه بينغ لتكشف لنا الحقيقة في النهاية، وتطرح على الجميع السؤال: هل هناك فرق بين بينغ وبين مولان؟ Why else would I come back? You said you trust Ping. Why is Mulan any different? على النقيض من الصورة النمطية للفتاة عديمة المؤهلات صاحبة المهارة في تنظيف المنزل لأسرتها في سندريلا أو للأقزام في سنو وايت، تجتاز مولان كل التمارين وتكتسب مهارات عديدة تجعلها تجيد التصرف في أصعب المواقف، وبدلاً من أن تنتظر الأمير الوسيم لينقذها، تنقذ هي الصين كلها، ليأتي التغيير متأخراً وبعد الكثير من الضغوط والانتقادات، ومن أجل تحقيق المزيد من الأرباح. لكن أليس ذلك أفضل من أن لا يأتي أبداً؟ Father, I brought you the sword of Shan Yu. في عام 2000 ذهب الرئيس الجديد لقسم المنتجات الاستهلاكية بشركة ديزني إلى عرض على الجليد تنتجه الشركة، وفوجئ هناك بفتيات يرتدين ملابس تشبه أزياء أميرات ديزني، فقرر عند ذهابه للعمل في صباح اليوم التالي إنشاء قسم خاص للأميرات ينتج كل ما يتعلق بشخصياته من دمى، إكسسوارات، ملابس وألعاب.
تحت مظلة واحدة، هي سلسلة أميرات ديزني التي تضم حتى الآن 12 شخصية. أما أميرتا فيلم فروزن أنا وإلسا فقد تقرر أن يصبح لهما خط إنتاج خاص بالفيلم نفسه حتى لا يؤثر نجاح الفيلم الساحق على عائدات بيع باقي الأميرات. في العام الأول بلغت أرباح قسم الأميرات حوالي 300 مليون دولار أمريكي، وتصاعدت في العام التالي إلى 3 مليارات دولار لتكون أعلى أقسام إدارة منتجات ديزني ربحاً حول العالم. ويضاف إلى نشاط القسم حفلات تتويج للأميرات في قصورهن الموجودة في مدن ديزني لاند، وتنظيم رحلات لزيارتهن والتقاط الصور التذكارية معهن. وبالطبع لا تنقطع رغبات الأطفال في شراء المنتجات، ولا تنقطع معاناة الأهالي في ملاحقة تلك الرغبات. وكما ترون أكل العيش مر. فكرة صاحب المحل في البداية كانت إني ألبس أسد على أساس سيمبا وكذا، والحق يقال فكرته ملأت المحل بزبائن جدد من عشاق عالم ديزني، ولكن كالعادة واجهتنا مشكلة تخص أفلام ديزني التي نبيعها. بعض الأهالي يريدونها مدبلجة باللغة العربية الفصحى، والبعض الآخر عايزينها باللهجة المصرية. وهو صراع بدأ خارج المحل، لكنه بدأ متأخراً جداً، فالمرة الأولى التي تمت فيها دبلجة فيلم ديزني كانت باللهجة المصرية في منتصف السبعينات في فيلم سنو وايت والأقزام السبعة. ثم توالت الأعمال المدبلجة بإشراف مباشر من شركة ديزني، واستمر تقديم الأفلام باللهجة المصرية إلى أن تمت إعادة دبلجة الأفلام باللغة العربية الفصحى بهدف نشر اللغة العربية في المحتوى المقدم للأطفال، لتصبح هناك نسختان من كل فيلم، الأقدم باللهجة المصرية والأخرى باللغة العربية الفصحى. الو، ايوه كده كويس؟ عظيم. كله سامعني؟ اللي فوق الرف سامعني؟ اوكي. برع في تقديم النسخ المدبلجة باللهجة المصرية ممثلون معروفون مثل يحيى الفخراني في توي ستوري، ومحمد هنيدي وحنان ترك في مونسترز إنك. تسريحة شعرك، شديتي وشك، الميك اب، أكيد غيرتي تسريحتك مش كده؟ وأمينة رزق ورشوان توفيق ومجدي كامل في بوكاهانتس. بالمناسبة في الجزء الثاني من الفيلم غنى دور المهرج الشرير المطرب محمد حمائي قبل شهرته بسنوات طويلة. اللي العين شايفاه أكاذيب والدليل واضح ومريب. تألق أيضا كل من عبلة كامل وخالد صالح في فيلم فايندينج نيمو. مختار عموت مختار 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 عموت مختار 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 عم ولقاء الخميسي وماجد الكدواني في بيوتي اند ذا بيست. لا ده شيء زاد عن حده، انا البص هنا. وسلوى محمد علي في ويني ذا بو، والممثل القدير عبد الرحمن أبو زهرة الذي نال تكريما خاصا من شركة ديزني كصاحب أفضل أداء صوتي لشخصية سكار في فيلم ذا لاين كينج. سيمبا انت نبيل وحكفر عن كل أخطائي. قول لي ازاي اثبت لك إخلاصي، أمرني. اهرب. توقفت ديزني عن تقديم أفلام باللهجة المصرية في عام 2011 بعد فيلم ويني ذا بو، لتدعو صفحة ديزني بالعربي متابعيها في يونيو عام 2012 لتوقيع عريضة إلكترونية لمطالبة الشركة العالمية لتغيير قرارها بشأن الدبلجة باللغة العربية الفصحى. لكن الشركة أصدرت فيلم بريف بالفصحى، كما أصدرت عدة أفلام أخرى بالفصحى مثل مونسترز يونيفرسيتي وبلينز. حسناً، أشعر بأنه لدي مشاكل مع الضاغط المحوري، لذا أنا كنت لدى جولي رينشز مقولة شهيرة. ومع ظهور فيلم فروزن تحولت العريضة إلى هاشتاج أنقذوا ديزني. وفي عام 2016 ظهر هاشتاج ديزني لازم ترجع مصري، ليتصدر تويتر بأكثر من 20,000 تغريدة. واستجابت ديزني للضغط المستمر من الجماهير، لكن بدءا من فيلم كوكو وقفت في منتصف المسافة، حيث ظهر الحوار باللغة العربية الفصحى والأغاني باللهجة المصرية. يا ريال كلامك كله خرابيط برابيط. أنا من الجماهير، لا طالبت ولا سويت، وأنا مع الفصحى في الحوار والأغاني. هو مش عشان انت كارهني هتغلط في الحقيقة. تويتر موجود، واللي هيدور هيلاقي ان كل كلامي صح. يا ريال انا بعرف شيء واحد، انت مصدق نفسك على شنو انا ما ادري، وايد معطي نفسك اهميه. وثاني شيء انا كارهك ليش؟ ناقص بس تقول اني كاره اللهجه المصريه. انت اللي قلت. تدري حافظ افيهات الافلام المصريه اكثر من شعر راسك مع الطربوشه. ايه، وتدري ان اكثر شيء مناسب لافلام الاطفال هو الفصحى بالنسبه لي. مش بقول لك ذوقك غريب؟ ذوقي غريب؟ طيب يا ابو ذوق، نخلي الناس هي اللي تحكم. اي ناس؟ اللي قاعد تكلمهم من الصبح. شوفوا وحكموا. هذه ليلة ممتعة. هيا قدمي لنا شيئا. حسناً، ماذا تريدون؟ احكي لنا قصة. أجل، احكي لنا قصة. قصة حقيقية. قصة رقيقة. لولو
حاجة ممتعة بحق وحقيقي. قولي لنا انت حاجه دلوقتي. طيب عاوزين مني ايه؟ قولي لنا حكايه. ايوه قولي لنا حكايه مسليه. حكايه حقيقيه. حكايه جربيه. سلجدولا من شيكابولا بيبيدي بابيدي بو. كلمات غريبة تقال بيبيدي بابيدي بو. سلجدولا من شيكابولا بيبيدي بابيدي بو. كلمة سحرية حنقولها ونشوف بيبيدي بابيدي بو. مش بذمتك الغنوة دي أحلى؟ اي غنوه؟ دي هاتي ايدك حنشوف دنيا جميلة بتلمع يا أميرة امتى قلبك كان ليكي يوم لغير دي دنيا فوق في عالم يا حبيبي احنا بروحنا عندنا عالم واحد، اي عالم ثاني. اسمعها مني واستمتع بالفصحى. هيا بنا كي نرى دنيا جديدة تلمع. هيا يا أميرتنا هيا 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 أيتها الأميرة. هي يعني حلوة بس اسمعها بالأدابتيشن الخليجي القالي. يلا تعالي نشوف حياة دنيا خطيرة. سحبي على عبود كابة كنا فطيرة. رغم كل هذه الأميرات والشخصيات النسائية، انطبع في أذهان الملايين أن عالم ديزني مثل عالم هوليوود بشكل عام عالم رجالي من الدرجة الأولى. قد تكون البطلة سنو وايت أو سندريلا، لكن قائمة من يصنعون قصتها الموجودة على الشاشة تخلو تقريباً من اسم أي امرأة. حتى مارغريت وينكلر أول امرأة تنتج وتوزع أفلام رسوم متحركة وقد ارتبط اسمها بوالت ديزني قبل عالم ميكي ماوس كانت استثناء يؤكد القاعدة، خصوصاً أنها لم تكن مختصة بالجانب الإبداعي. اتضح فيما بعد أن هذه الصورة النمطية لم تكن صحيحة، كما كشف كتاب Ink and Paint The Woman of Walt Disney's Animation. فخلف الرجال القلاء الذين اعتمد عليهم ديزني وسماهم ب9 العجائز، كان هناك المئات من الفتيات في قسم الرسم والتلوين أطلق عليهن ديزني اسم الملكات، ومع ذلك لم يسعى لتسجيل مجهودهن فنسيهن التاريخ. كان ديزني يعتمد على الملكات في تلوين المشاهد التي يرسمها فنانوه، وهي مهمة لن تكون سهلة إذا كان المطلوب منك أن ترسم أشجار غابة بأكملها. ومن أجل إنجاز تلك المهام الصعبة في وقت قياسي، كان على الفتيات اللواتي لا تتجاوز أعمارهن 25 أن يستيقظن في الصباح الباكر للذهاب للاستوديو والعمل لفترات طويلة قد تصل إلى 85 ساعة في الأسبوع. لكن هذا الأمر تغير بعض الشيء حين ظهرت تريتا سكوت، فالتقطتها عين والت ديزني خلال عملها على مشهد من فيلم بامبي ليعجب بمهارتها ويقرر تكليفها بمهام التحريك أيضاً. لم يكن ذلك حدثاً عادياً، امرأة تدخل لأول مرة عالماً مغلقاً على الرجال، لذلك ظهرت شائعات تتحدث عن رغبة الشركة في تطوير مهارات الفتيات ليقمن بالتحريك والاستغناء عن الرجال وأجورهم الباهظة، مما اضطر والت ديزني للرد على هذه الشائعات فوراً. I tell you ladies, these rumors are some of the most ridiculous things that I've ever heard. We have no desire to hire low-cost animators or have a preference towards male artists. If a woman can do the work as well, she's worth as much as a man. A girl artist has the right to expect the same advancement as men, and I honestly believe may eventually contribute something to this business that a man never would or could. فتحت كلمات والت ديزني الباب لسيدات كثيرات ليأخذن مكانة أكبر في عالم الرسوم المتحركة، من ماري بلير أول مشرفة فنية على أعمال كاملة مثل أليس إن وندرلاند، بيتر بان وسندريلا، إلى بريندا تشابمان أول مخرجة تشارك في إخراج فيلم رسوم متحركة كامل، وأول فائزة بجائزة أوسكار عن فيلم بريف لعام 2012. You ladies feel that? A little weird. Like we were all frozen. Frozen. My name is Liam Rideau. I'm a sound engineer.
and I mainly work on post-production, so it's sound design, voiceover, dubbing, that type of work. This is what a sound engineer does, right? A sound engineer does various things, depending whether it's music-based or film-based. But the majority of the work that I do is film-based. So I work on feature films, TV shows, documentaries, animations. Can you describe what is the process of sound designing? Sure. For example, I've got a clip here which is called Steamboat Willie, which is the first animation that was released. It was actually released by Disney. It was released in 1928, and it was the first animation that had synchronized sound to picture. So here's the clip. That picture in particular, with Mickey at the helm, is synonymous with Disney now. But all of the sounds that you're hearing were actually made. The sound designers built machines out of metal, wood, various materials to be able to recreate those sounds. Do you have any clip that you have worked on? Yeah, I have a clip from a show called Siraj, a Qatari animation, and I did the sound design and the voiceover dubbing for this. So I'll play you the clip. أنا راشد وهذه أختي نورة. أهلا أهلا، وأنا الكلب كحيل، المهندس الميكانيكي الأصيل. وما مشكلتك يا كلب كحيل؟ So you hear all the different arm movements, and when he throws the tools in the air, those are all different sounds that we put in post once we receive the picture. And the differences between working on a project like this versus the Disney animation is the Disney one was obviously a lot more labor intensive, and they didn't have the luxuries that we have today on digital. Being on digital, where we can experiment much more with sounds. If we don't like something, that's okay. We can erase it, start fresh. It's easier nowadays. It's a lot easier. The creativity and the imagination is still there, but we're definitely in a much more kind of easier state being on a digital platform. What did you think of the dog? It's amazing. Yes. I voiced him. بتحكي عربي؟ بحكي عربي. طب ليه عم نحكي انجلش؟ بس العربي ضعيف معي شوي، فأفضل نحكي بالإنجليزي. اوكي، بس كثير منيح تحكي عربي. Would you like to try recording something? Really? Yeah. Can we do it? We can. Yes, sure. Which character would you like to try out? I'll choose the little girl. Okay, cool. We'll get you in the booth and we'll get started. Okay. Awesome. All right, Rita, can you hear me okay? Yes. Awesome. I'll play the guide voice, and all you just have to do is copy it. Okay. All right? Yes. وما مشكلتك يا كلب كحيل؟ وما مشكلتك يا كلب كحيل؟ All right, that was good. We'll sync it up real quick. And here's your voice on picture. وما مشكلتك يا كلب كحيل؟ Does that look funny? Yes. This is really nice. لا أحد يطلب من ديزني أو غيرها أعمالاً موجهة مليئة بالرسائل، لكن لا أحد ينكر القدرة المذهلة للرسوم المتحركة على تشكيل الوعي والوجدان. هذه القدرة تفرض على مبدعيها الإحساس بالمسؤولية، كما تفرض على الجمهور أن يطالب بمحتوى أكثر نضجاً والتزاماً بالقيم الإنسانية والحضارية. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. ذكرينا بس نوصل خليها تبطل تتفرج على التلفزيون وافلام كرتون عشان تبطل تقليد بالمره. احسن ناجل فكره السفر من اساسها لعند ما هالبنت تكبر وتعال. مزبوط. كات. اوكي.